السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم هشام. اليوم غادي نتكلم على ريد بابل والاوتوماتيزاسيون مع الميرج تايتنز. اول حاجه غنقول لكم بان اليوم كانت لا نوفيل بلاتفورم اللي تحلات ديال ميرج تايتنز افيك لو نوفو كونسيبت. دونك غادي نشرح لكم كيفاش نديرو الاوتوماتيزاسيون ديال لي تيشيرت سواء في الميرج بامازون او برنتفول او ريد بابل او سبريت شيرت. دونك غادي نبدا بريد بابل وغادي نلحق لكم لي زوطر اوسي. دونك كيف ما قلت لكم خليكم معايا حتى الاخر تاع لا فيديو. كاين واحد لا سوربريز اللي هو ان غابي ديال هاد لا نوفيل بلاتفورم ميرج تايتنز. دونك اول حاجه غادي نمشيو لابليكاسيون باش نشرح لكم لوتوماتيزاسيون ديال ريد بابل مع ميرج تايتنز. دونك تنمشيو تنشوفو اكتيفي ليكون ديال ريد بابل. دونك لا بغينا نديرو ريد بابل بوحدها غادي نحلو الفيشي اكسل، ابلوديو لو فيشي اكسل. غناخدو الفيشي اكسل تاعنا باش نخدمو لو تايتل لو ديسكريبسيون لي تاغ، نخدمو لا ديسكريبسيون سي، يعني كاع المعلومات اللي خصونا بالنسبه للتيشيرت، ماشي بحال الكي دي بي، يعني قل من الكي دي بي. بالنسبه لا نحتاج عاوتاني نمشيو لريد بابل في بارامتراج سيتين. غادي نشوفو بان غادي نحتاجو لي مود باس تاعنا بالنسبه للابليكاسيون. غادي نحتاجو لواحد لو لين اوسي باش تاع التمبليت برودكت يو ال. غادي نوريكم منين نجيبوه. دونك اول حاجه كيف ما قلت لكم خص ضروري نتقيدو نديرو سيف لوغين باش ملي ندير لونفوا تمشي اوتوماتيكمون فيا كروميوم. دونك بالنسبه لريزيت لوغين هادي الا باغ اكزومبل عندنا ان كونت بغينا نديرو ان اوتر كونت، يعني نقدر ندير ريزيت وندير ان اوتر كونت وندير سيف لوغين عاوتاني ونخدم ان اوتر كونت الا بغيت. دونك عندي الامكانيه باش نقدر نخدم ان كونت ونحيدو وندير ان اوتر كونت. بالنسبه للتمبليت برودكت يو ار ال، دونك هنايا غادي نوريكم كيفاش نمشيو ناخدوه من البروفايل تاعنا من ريد بابل باش نجيبو هنايا، هو اللي غادي يتبازا عليه باش يدير كوبي كولي لهداك الشيء اللي نخدم انايا. دونك هذا حتى هو مهم، غادي نوريكم بار سويت. كما تشوفوا الخوت دخلت البروفايل. دونك تنديرو اد نيو وورك، نديرو اد نيو وورك عاوتاني تنديرو نمشي نجيب باغ اكزومبل لو لين تاعي تاع ليماج. غناخد هاد لابارتي الاخرى ديال ليماج ديال اليو ار ال، غادي نكليكي عليه باش ابلودي ليا ليماج تاعي. فوالا ليماج كومبليت. دونك من بعد غادي نهبط باش نموديفي هادشي كامل. دونك فوالا خد. دونك غادي ندير باغ اكزومبل تايتل ديالي، غادي نشوف باغ اكزومبل هنايا لي زيماج جو في اكتيفي ايماج بايماج. هذا هو بحال قلتي ان كوبي ديال ديبليكيت. دونك غنصغر شويه الحجم ديال ليماج تاعي، نقدر نكبرو ايديت نصغر نوضعو على اليمين او على اليسار. دونك نقدر نبدل هاد لي موديفيكاسيون مانيوال كيما تتعرفوا لي الناس اللي تستعملوا ريد بابل مانيوال. دونك تن اجوتي اون ايماج، نصغروا الحجم، تنبدلوا لي كولور اللي بغينا تاع تيشيرت اوريزونتال فيرتيكال، المهم اي حاجه نقدروا نبدلوها. تنديروا وهنا اكتيفي با اكتيفي، يعني الا بغيت المنتوج ديالي يبان ولا ما يبانش. هنا سي با كاتيجوري، يعني لي ستيكرز لي تيشيرت كيما هنا تشوفوا عاوتاني. هنا غادي نصغر باش يبان لكم، يعني تنبقى نصغر باش هادشي كامل باش من بعد مني اوتوماتيزي لي زوطخ زيماج غادي ياخذ نفس الحجم اللي انا دابا تندير، يعني بحال السيستم تعقل على هاد لا بوزيسيون ديال اللي تندير دابا انايا بالنسبه ليماج اللي تندير دابا اللي تنخدم عليها. دونك من بعد السيستم غادي شاك برودكت اللي عندي غادي يصغر لي زيماج كيف ما انا دابا ندير بور لي زوطخ زيماج. هادو سكينين بالنسبه لي زوطخ زيماج باش بلا ما نبقى ندخل مانيير وندير هاد العمليه في كل برودكت. كما تشوفوا تنصغر تنكبر ليماج تاعي هوريزونتال فيرتيكال ابلاي. دونك هادو لي كاتيجوري كاملين تقدر ديزاكتيفي داكشي اللي ما بغيتيش يتباع، اللي ما بغيتيش تحطو اونلاين ولا تخليه. دونك كيف ما تيبان لكم، يعني تبقى تبدل الحجم
في شاك كاتيجوري، يعني تاخذ بزاف الوقت باش تقدر دير هاد العمليه. دونك ملي اوتوماتيزي الخدمه، دونك تتولي تمشي اوتوماتيك، يعني ما تحتاجش دير هاد القضيه بور شاك برودوي تاعك. دونك فوالا، دونك خصني نكمل هادشي ايطاب باغ ايطاب. غادي نكبر نصغر باش كلشي يدخل ليا في البرودوي ديالي، يعني كتيشيرت، ككتاب، كلوكس، يعني اي حاجه خصني ندخلها باش تبان مزيان. فوالا دونك نصغر هادي حتى هي شويه، هادي حتى هي غادي نزيدها شويه. دونك اكتيفي، نصغر. دونك توجور ريد بابل وكاع لي زوطخ تما سي لا ميم شوز، يعني خصك ضروري تصغر تكبر، تبدل لا كولور، يعني ça prend beaucoup de temps بالنسبه لشاك برودوي كيما قلت لكم. دونك احسن حاجه هو اوتوماتيزيو، لانه ملي تتلوح لي برودوي كاملين تاعك، عندك واحد 50 ديزاين، دونك تتلوحهم تتهنى، يعني ما تبقاش دير هاد العمليه في كل برودوي عندك، يعني صابخون الا درتيها مره اوكي، دو فوا اوكي، مي واحد الوقت غادي تعيا، ما تبقاش دير ما تبقاش ديرها مانيير باسكو غادي تعيا. انا تنستعملها بيرسونيلمون و فريمون ça sauve beaucoup de temps. Donc تنصحكم بها، لان فريمون ça vaut le coup, ça vaut vraiment le coup. كما قلت لكم غادي نبدل شويه هنايا لا كولور، ديمونسيون تاعي غادي ديزاكتيفي، ما ديما ندير به. دونك سي بون، هذا هو لا فان. دونك تندير ميديا فوتوغرافي، تندير باغ اكزومبل ستيكر، هو يكون الاول بالنسبه لي برودوي تاعي في لافيشاج. سي بون، دونك تو اي بري. دونك من بعد نرجع على البلاتفورم ديالي، غادي نشوف كاع لي كاتيجوري اللي انا كوشيتهم، وغادي يديروا كوبي كولي لهداك الشيء اللي ديجا انا اللي خدمت عليه. دونك باش كاع لي كاتيجوري اللي انا خدمت عليهم في البلاتفورم ديال ريد بابل، غادي اوتوماتيزيه باش يكونوا لي ميم كاتيجوري، يعني ما خصهاش يكونوا ديفيرون. يعني خصني نشوف بان ناكتيفي كاع لي كاتيجوري اللي درت انا لي موديفيكاسيون فيهم، باش لي زوتر ديزاين يتسكيلاو بالنسبه الكوبي ديال الخدمه اللي خدمت في ريد بابل، يعني باش يكون لا ميم شوز. دونك فوالا تو اي بو. غادي نمشي هنايا نفيريفي هاد القضيه. دونك سي بون، هنايا هذا مزيان. سمحوا لي اخوت، راه حط ليماج في لوطخ فينيتر، دونك تنشوف لي دو en même temps. دونك هادي مزيانه. دونك سي بون اخوت، دابا غندير سيف وورك. دونك باش نابلودي هذاك الخدمه اللي خدمت في البرودوي واحد، باش نديبليكي بالنسبه لي زوطر برودوي، لي زوطر ديزاين اللي غادي غنتيليشارجيهم. فوالا دونك الخدمه ديالو ساهله. دونك سي تيليشارجي، سي ديجا بري. كومبليت ولا الديزاين اللي خدمت عليها. دونك غندير كليكي على هاد السيتينغ اللي هنايا، غادي ندير كوبي سيتينغز، غادي ابخي غادي نمشي كوبي لينك ادريس. عقلوا الخوت، لان هي اللي غتحط في هاد الخانه اللي شرحت لكم قبيله في الاول. دونك هنايا غادي ندير كولي ديال الديزاين اللي خدمته. دونك فوالا انا تو تي بري. دونك ادفانسد سيتين، تايتل، ديسكريبشن، تاغ. دونك ماشي تكون ديجا خدمتو لي تاغ، تكون ديجا خدمتو لي تايتل، وتحطهم في الفيشي اكسل لا تلقاو في صندوق الوصف. دونك de toute façon غتلقاهم في لابليكاسيون، لا الا شريتو لابليكاسيون غادي عندك لو فيشي اكسل غراتوي اوسي. دونك من بعد ما خدمنا لي تاغ اللي هما مهمين، عندك دي زوتي غنحطهم في صندوق الوصف تما باش تستعمل باش تقلب على لي تاغز اللي مزيانين لانهم مهمه، ولو تايتل وداكشي راكم عارفين. دونك ابخي غادي نمشي، قبل ما نمشي ندير ستارت غنمشي هوم، غندير ريد بابل اكتيف، نتاكد بان لو فيشي اكسل، غندير اي اغري ستارت. فوالا دونك في هاد الخانه هادي كما تشوفوا بيبليش يعني نقدر ندير ان تشيك اول ولا تشيك اول.
دونك اكتيفي لي بغيت و ديزاكتيفي لي بغيت. دونك الاولى de façon غادي نحيدها لان هي اللي خدمت ونخلي لي زوطر. دونك اكتيفي لي زوطر الديزاين الاول هو اللي كتخدم. دونك ندير ستارت ابلود. فوالا سي في. دونك ندخل لي زانفورماسيون وغادي ندخل لوغين. فوالا ودابا تفرجوا لي مع راساتكم غادي اوتوماتيزي كاع لي ديزاين اللي حطيت ليه وغادي يبدا يديبليكيهم مع لي ميم تاغ لي ميم ديسكريبسيون اللي حطيته في الفيشي اكسل بلس لو تايتل. يعني تدير واحد دو فاريابل ولا تخو فاريابل تتلعب عليهم وكما قلت لكم تتشوفوا لو لوغو هنايا بدا يتبدل. غادي يبدا يتبدل دابا. فوالا لي تاغ شي دابا تيدخلوا اوتوماتيك يعني انا متنقص والو دابا. دونك الخدمه تدخل اوتوماتيك سكي جينيال اي ميرفيو. دونك فوالا الخوت كما تشوفوا نرجعوا لابليكاسيون كما تيبان لكم الاول ديجا راه بيبليي ولوطخ هو ابلودين. دونك هو سي اون كور ديال تيليشارجمون. دونك راهو لوجيسيال تيخدم بشويه بشويه وتيطلع لك في لي ديزاين تاعك وانت اونتر طون راه تمشي تقدر تشوف دوطخ ديزاين باش تجي تابلوديهم ولا تقدر تمشي تلوح اون اتوندون يسالي هادشي باش تقدر تلوحو في لي زوطخ بلاتفورم بحال ميرش ولا سبريتشيرت ولا لي زوطخ بلاتفورم اللي عندك اللي ديجا عندك كونت فيهم. دونك فوالا الخوت. دونك وصلنا للنهايه راه دونك خدام. دونك البروسيسوس راه خدام في التيليشارجمون. دونك كما قلت لكم الخوت لا سوربريز والبونيس اللي كاين اليوم هو بان راه كاين ان 30% دو رابي اللي بغا يتيليشارجي لابليكاسيون واللي بغا يدير لابونمون معاهم سوا مونسيوال سوا انيوال. دونك 30% دابيتود كاين ان رابي دو 20% اللي تنحط لكم في الديسكريبشن. دونك الا بغيتو لو رابي ديال 30% ما عليكم الا تكونتاكتيوني في انستغرام نعطيكم لو كود كوبون وتقدروا تدخلوا باش تاخذوا لو رابي ديال 30% اللي هو غيخليكم تربحوا تقريبا واحد 400 دولار في العام. يعني سي بوغ ان ابونمون انيول غيدير لكم واحد التخفيض ديال 400 دولار في العام. دونك شي حاجه اللي كثيره بالنسبه للميم كي دي بي سي لا ميم شوز. لا بغيتو ديروا تيليشارجمون ديالو غادي يخلي لكم واحد تقريبا في العام واحد 90 دولار بالنسبه لكي دي بي. دونك غتصوفيو فيه 30%. الا دونك احتاجيتو لابونمون وبغيتو تاخذوا لو رابي ديال 30% راه سي بور ان دوري ليميتي يعني محدوده. كونتاكتيوني في انستغرام نعطيكم لو كود كوبون باسكو سي بريفي. يلا الدراري تهلاو في راسكم مع السلامه.